وانا حكيت له هنا وساكت. Qu'est-ce qu'il y a que ça؟ يقول. السلام عليكم متتبعين العزاز، كي دايرين؟ نتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير في هذا la vidéo اليوم. نتمنى انكم تتبعوا الفيديو من الاول حتى الاخر لان فيه شي حوايج غادي يعجبوكم. جبت لكم شي حويجات من القاع الخاويه، من القاع الخاويه. هاد الفيديو موجه الناس اللي تابعين مولات الموزون والمجموعة ديالها. فيقوا عيقوا، فيقوا عيقوا، فيقوا عيقوا، راه ما كان لا زينة محارم هم يحزنون. الا كضحك عليكم مولات الموزون، ها كيما بغات فرضات، ولكن دابا تسالاو لكم البارح. عطاتكم يسرى في التلاهه، كلشي خاش كينبح مور يسرى. لا لا، ويلي ويلي، درتو الشوا. المهم ما علينا، نبداو في الفيديو دقه دقه ونعرفوا شنو كاين. وضربوا علي على السعدية، لا تحب ولا تحب ولا تحبوها. اي والله لا، بس السيدة طايحة على سنافرها. هاد الفيديو نهار اللي كان رجعها، نهار اللي كانت هي رجعت له، ماشي هو رجعها، هي رجعت له. اي من بعد ما قالت له راه كاينه شي زينة المحارم، ولات رجعت له. وفيقوا عقوا وبقى العلال، فيقوا عقوا. شو السعدية، انا ضربوا لي على السعدية كيفاش كتشوف فيه، اشوفوا الشوفات وشوفوا حشمت السيدة حشمت. يا ربي نكون عا كنحلم. واخيرا، واخيرا. يا ودي يا بكري، ان شاء الله تنقص حق. قال لا، قال هذا جهدي عليك، زعما راكي عام بزا عليا. هادشي راه كامل ما كاين منه والو، كيخشي الهضرة عام من تحت لتحت. سمعت ولا ما سمعتوش؟ كضحك يا فرحانة زعما، المراة حشمانه تما ما طيح على راسها. الله ما هاد بكريشه بغيت نعرف شنو يدير هاد النساء، يا الله العظيم. يا بكريشه افقك صحيح اخويا، على الفقي عندك صحيح. قال لها واش هذا جهدي علي، والله تنعاود لكم. سمعوا سمعوا. وهذا جهدي عليكم. لك ما فيش فلوس، بقول لك ما فيش فلوس، اغنيها لك ما فيش فلوس علاوه، ما فيش فلوس. خصكم تعرفوا بان هنا سي محمد راه عايق بها علاش رجعت، عايق بها علاش رجعت، لان الفيديو اللي كنت حاطط لكم شحال هادي كيقول ديال 2021، شوفوا ماشي 2020، 2021، اللي دار بوكريشه وقال قالوا له العصابة بان السيدة راه غادا ترجع، راه كتوجد لك واحد الملف. هنا كان باقي لان ديك الايام كان باقي ما رجعت السعاد. قالوا له بان السيدة راه كتعدل لك، راه كتوجد واحد الملف. وفي راسو الخبر السي محمد، في راسو الخبر وعرف شنو كاينه. وهذيك علاش رجعت السعديه؟ علاش رجعت السعديه؟ شوفوا، السعديه بغات دير بحال اختها، بحال سميره، ولكن سعاد ماشي سميره. واخا رجعت، واخا دات ولادها في النبيره، واخا ديك الحالة، واخا شوت، حيت قالوا رجعي جيبي لنا الادلة باش نخرجوا نفرشوه في الاخير. باش هنا خدمتي حماره حاشا المتتبعين. سميرة ورينا شنو دات مور يونس، دات موراه النبق، عارفين النبق هو اللي داتو من موراه. ياك دخلوا العصابات معاها، الطوفان اللي كتقولوا نتوما اللي مخطط لكم هادشي ديروه، هو اللي دوز الدكاكه على اختك. اختك ماشيش انت اش ربحت، شنو ربحت مور هادشي هذا كامل؟ شنو المشاهدة والشوهه مشيهاش، والراجل اللي مشى لها من يده مشيهاش، ولادها اللي فركتاتو مشيهاش. ها اللي هما نيت قالوا لك واجي نعاودوا القصة معاك انت، لان داك الملف ما تربحش، اجي نعاودوا معاك انت، نوضي وجدي الملف زينة المحارم وحنا معاك. اش ربحتيه؟ اللي داتو القرعة تديمو الشعور كما كيقولوا المصريين. وشوفوا باش تعرفوا بان هي بحال بدات وندمت. نحط لكم واحد المقطع كانت هي وياه في الاوتيل، وشوف شنو غادي يوقع. رجعت وقلت نصلح اللي كان تكسر نصلحو. انا ربي اللي طلقني، انا ربي معايا الله، انا اللي جيت جابني الله. غير خليها على الله. كيفاش نتعامل مع ناس؟ علاش كتبكي سبحان الله؟ ماشي اللحظة اللي خصك تبكي فيها، لا لا لا، اللي كتخسري لنا انا اللحظة. كنتعامل غير مع ناس زوينين. في نظركم السؤال علاش كانت كتبكي؟ جات القهره ملي كانت هي وراجلها في الاوتيل. نقول لكم نفصل لكم، سعاد من بعد ملي اتفقت مع الطوفان. فهمتوا؟ لان ما عندهاش ال panneau حرامه ولا ديك السروالي ولا هذوك ابيض هذوك يلعبوا بهم، يقولوا لهم نوضوا ديروا خطوا ديروا هادشي ديروا هادشي غاديين، فهمتي؟ هذوك ما نهضرش عليهم، هذوك المهم مخلصين. سعاد ملي رجعت معاه وشافت بان بوكريشه بصح باغي يرجعها وداك الشيء هذا، بحال ندمت في هذه اللحظة هذه، بحال كتقول اش كتبكي، علاش بكات هي؟ لا لا ماشي حتى ما تقهر، لا لا قالت ويا ريت كون ما كنتش دخلت في هذا الشيء هذا ورجعت لراجلي بلا هذا الشيء هذا، لان هي قالت بسم الله وندمات وقالت بان انا ماشي خايبة هذيك الدرجه، انا ما عنديش شنو كيقولوا، شوف المهم نعاود لكم نحط لكم، فهمتوني؟ ولكن حسيت بها بانها ندمت، علاش عارفه مع من كتعامل وعارفه اللي زلفها وعارفه راسها بانها تزلفات، خشات رجلها في الغيس وحلت معاهم، فهمتوني ما فهمتونيش؟ انا نعاود لكم ذاك المقطع اللي قالت انا ماشي خايبة، راه الناس وكتعامل مع الناس الزوينين اللي كتخشي الهضرة، فهمتوني؟ لان تا بوكريشه كان عايق وعايق وواقف وعارف اش كيدير. الحمد لله وربي كيلاقيك مع خيار الناس، هذا فضل من عند الله. زعما شي واحد يقول لي راه كيسيروك الناس، لا بالعكس الحمد لله. الله يعطيه الحتحات، امين امين. الله يركب له الجذري والبدري، آمين. الله يعجز يتمشى هو يحك، آمين. يعيفوه الناس. ايوا شو هي ندمت في ديك اللحظة، لان البكا اللي بكات ماشي normal. ندمت علاش؟ لان صافي عرفت راسها وحلت، يعني ما كرهتش كون كان داكشي اللي كدير فيه ورجعت له، ورجعت لراجلها بصح. ولكن كنا كنشوفوا بان هي بصح صافي بغات ترجع لراجلها، ولكن ما خلاوهاش، ما خلاوهاش، لان الرجوع اللي رجعت هي فيه كان بسببهم هما اللي رجعوها، هما اللي قالوا لي ديري مستحيل ترجعي بها. علاش؟ باش تدي الادلة. ولكن جبرتي عيدك اش من ادلة ديتي؟ اش من ادلة؟ ما ديتي حتى شي حاجة، ما جبرتي حتى شي حاجة. عيطيها ماجدة، ديتو عليها افلام، ماجدة كتجي للمحكمة، ها دابا كتمشي للمحكمة برجلها بلا ما يديها شي واحد. عيطوها اسبي الدليل، والدليل فينا هو؟ ما كاين لا اسبي لا والو. ايوا شنو ما فهم. وفيقوا وعيقوا معنا بنيتي اللي كتقولي انت بان هو مازال كيبغيك. خصكم تعرفوا هنا بان راه رجع معاها، ولكن شو العقل بوكريشه معاها ماشي هنا. وحط partie شنو قال لها نهائيا. عزيزه عليا لو عزيزه عليا سعاد. ايوا انت لبنى اش كيدير لها؟ لان كان معاها غير الجسد، اما العقل كامل داتو لبنى. السيد كيهتري غير بلبنى. واش نتوما كتظنوا؟ شوفوا هي واخا تحنت وبغات ترجع، ولكن هو عاوتاني حنا ما نكذبوش، السيد كيبغي لبنى، راه كيبغي لبنى. هذاك الدفاع كامل ديالو على لبنى، ودابا هو معاها في وسط الاوتيل وقال لها عندي عزيزه لبنى، وغلط بقى كيشوف فيك اما جبر بحال شوية الشوفه اللي كانت كدير فيه. واش كتظنوا غادي تدوزها له ولا ما دوزهالوش؟ راه باينة، حاجة باينة. ويا بوكريشه كنت كتصدق كديرها حتى كيصدق فيها جمل. ضموا سماو المزاح، خلينا من المزاح. هو ما عمروش مزح على شي حد. وشو ضربولي على بوكريشه، قال لها المزاح، قالت لي خلينا من المزاح، السيدة باغا المعقول. السيدة باغا المعقول. هو من ودخل عفوا دخل كيتمازح معاكم. شي قال لهم؟ قال لهم يعجبني المزاح، قالت له خلينا من المزح، خصها هي المعقول. وسمعوا الام ديالها شنو قالت لهم، الام سعاد شنو قالت لهم في الاخر الفيديو. اش كنقول لكم انا ديما فما نحط شي فيديو خصكم تحققوا شنو كاين، لان تما كاين المعنى، كاين المعنى. كلشي عارف بان واحد مؤامرة تابعاهم، وكلشي كتخدم في الخفاء، وكلشي كنعرف بهم. وانتوما حنا مظلومين. شكون ظلمكم؟ ظلمتنا الظروف والله. ماشي الظروف، الله اعلم. دخل بلا نهار جوج مع اسمها. والله الصراحة بوكريشه كفوكاي، الصراحة والله كفوكاي. قلت لهم شكون ظلمكم؟ شكون ظلمكم؟ قال لي الظروف. عارف، شوفوا ما عارف شنو كاين في الخفاء، عارف شنو ماجين، وعارف شنو كانوا كيخطوا. لان الفيديو اللي تقال اللي بوكريشه خرج ب 2021، باش ما تزيدوش تصحوا لي انا ديك المرة غلط، وكلشي كان كيصحيو. تحياتي للمتتبعين العزاز ديالي اللي ديما تابعيني. 2021 خرجوا قالوا له، شكون اللي قالوا له؟ الطوفان، جوج نساء وراجل، قالوا له بان السيدة ديالك الطليقه ديالك كتوجد لك واحد الملف. فهمتوا ولا ما فهمتش؟ كتوجد واحد الملف قبل ما يرجع سعاد وقبل ما ترجع. انا نحط لكم، سمعوا شنو قال هذا الشيء قبل ما يرجع سعاد. جا وقال لي: ودي الطليقه ديالك راه كدير شي ملف، كتوجد شي ملف ضدك، وحنا ما غاديش نسكتوا على هذا الشيء وحنا يا جيبي جيبي لينا شي شريبه. سمعتوا هادشي قبل ما يرجع السعديه، وقالوا له حنا ما غاديش نسكتوا على هذا الملف. يعني هما كانوا مع بوكريشه، ولكن شنو كان المقابل؟ شنو هو المقابل اللي طلبوا من بوكريشه؟ حيت كان بوكريشه وافق على داك الشيء اللي طلبوا منه، ما كانش عاوصل زين المحل لهاد الدرجه. لا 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 لا، هاد الملف ما كانش غادي يكمل، هاد الملف كان تمتم غادي تشد. ولكن شنو اللي طلبوا من بوكريشه وبوكريشه ما بغاش عليها؟ دخل الحبس، والفاهم يفهم. وتم إن وأخواتها ومجموعتها و والملف طويل. هادشي هذا كامل كيدل على دوك الناس اللي بزاف د الملفات ما ربحوش فيهم، خصهم هاد الملف يتربح واللي ليها ليها، ولكن هيهات ثم هيهات، لأن كاين مع من وكاين ضد. فهموا مزيان، كاين مع كاين ضد. هادشي هذا اللي نقدر نفسر لكم، ما نزيدش نفسر اكثر لان هادشي هذا شوية مجهد. الطوفان كما قالت بمخناشي، اللي الطوفان جلس على الضص، اللي الطوفان ها شتت لي الشمل هي وربعه الدراري راجله احسن. قال لك وعسى تكرهوا شيئا وخير لكم، دار الخير في راسو وجمع راسو وبعد من الخنز. فهمتوا ولا ما فهمتوش؟ المهم متابعي الكرام، كان هذا هو الفيديو اليوم، ما تنساوش les likes او les j'aime، وشكرا لكم والى فيديو اخر ان شاء الله.